يلا جاهزين نبتدي؟ جاهزين. طيب الاول عايزه اعرف بقى انتوا عارفين بعض قد ايه، انتوا بينكم وبين بعضيكوا كده، فاسالكم اسئله سريعه وانتوا اللي هتفتنوا على بعض وتقولوا. اوكي؟ بابا ادم بيحب ايه اكتر لون؟ ادم بيحب اللون الاخضر. اخضر؟ ايوه صح. بابا نور مين اكتر حد صاحبه؟ عمر. عمر؟ اسمه ايه؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن يا بابا. عبد الرحمن يا بابا. ماما ايه اكتر ماده هي شطوره فيها؟ ودايما شاطره في الانجليش. انجليش؟ اه. وبتحب الانجليش؟ اه. ماما اللي بتذاكر لك؟ لا انا بذاكر. ايه اللي بتذاكر؟ انت بتذاكري لوحدك بجد؟ بتطلع عينيا. اه ماشي. حلو، تعتمد على نفسها بدل ما نعمل مشاكل. اوكي. ايه اكتر وقت بيقضيه ريان؟ يعني ايه اكتر حاجه ريان بيقضي وقته فيها؟ بيتوتي اهو. حبيبتي بيعمل ايه في البيت؟ بيلعب ببجي بقى والتليفون. لا مش بيلعب ببجي، بيلعب روبلوكس وبتكلم صحابه. انت مش عارفه يا ماما، مش عارفة ونور عارف اخوه اكتر. ولو بيلعب ببجي قولي له لا يا ماما. يا ماما والنبي. ماشي بابا، لا سوري ادم، قول لي ايه اكتر اكله بابا بيحبها من ماما؟ الفاصوليا بالرز. الفاصوليا بالرز؟ ده بجد؟ الله. ماشي اوكي. قول لي يا استاذ نور اكتر فريق بابا بيحب يشجعه؟ الزمالك. الزمالك. اه دي سهله دي. طيب ايه اخر هديه بابا جابها لك؟ بابا تليفون. تليفون؟ ده بجد؟ اه شاطره طبعا، انا فاكره اكيد دي حاجه مهمه. ناير ايه اخر حاجه؟ ريان سوري، ما ناير بقى وريان انتوا عاملين كده في نفسكم. ريان ايه اكتر حاجه ماما بتزعل منك فيها؟ لما ما اسمعش كلامها وكده. اه ومش مش بيساعدها. وايه؟ مش بيساعدها. مش بيساعدها. لا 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 بيساعدها. يا سلام. هو يا حبيبتي والنبي انت ام جميله. طيب ماشي، نبقى ناخد بالنا من الموضوع ده وما نزعلش ماما، موضوع سهل جدا. طيب نروح لماما هنا ونسال عن ادم ونقول ايه اكتر حاجه ادم بيحب ياكلها منك يا ماما؟ اكتر حاجه بيحبها؟ اه بتحب ايه ادم؟ لا ما بنسالش ادم، بنجاوب. ايه النصيحه دي؟ قولي. احترت، هو بيحب اكتر اكله البيتزا. احترتي؟ بيتزا؟ ايوه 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 البيتزا. هي البيتزا، انت جاي معاهم كده كده. ايه اكتر حاجه بتضايق نور من ريان؟ مش بيلعب معايا، عصبي معايا. ده بجد؟ دي اكتر حاجه بتضايقك؟ يا فحش بقى عصبي النهارده خالص. لو في عصبية هنهدي نفسنا خالص عشان احنا النهاردة جايين نلعب ونروق ونعمل حاجات حلوة كده.